عسلامة عسلامة، شني حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا في خير وفي صحة ونعمة يا ربي. رجعت لكم بحاجة جديدة، تصنيفة الناس الكل تعرفوها. حسيرو حبيت نشارك معايا فطوري لليوم. هذه هي معشوقة الجماهير، شكون ما يحبش المقرونة؟ حسيلو كل واحد شنو يحب. انا نحب البلومة هذيا ونعمل عليها جو. ايا تبعوني باش تشوفوا معايا كيفاش انا نطيبها وتجيني بنينه بنينه بنينه. هيا سيدي، حطيت ترونشات صغار دجاج، وباش نحط 4 ملاعق كبار طماطم، وبالطبيعة ما تحلى وما تجينا بنينة كان بالهريسة العربي الفاوحة. باش نحط شطر مغرفة، هي راهي ماهيش حارة، معناها بين البينين، موزوزة شوية، دوبة شوية حرورة كهو. وباش نحط مغرفة كبيرة تابل وكروية، ومغرفة فلفل احمر. كيف كيف راني انا ما نطيبش، ما ناخوش فلفل حار خاطر ولدي صغير ما ياكلش الحار. وشطر مغرفة ملح، وشوية فلفل أكحل كما ريت، ورشة صغيرة، ملعقة صغيرة متاع قهوة، شطر ملعقة صغيرة، وبالطبيعة الزيت، تحب برشا زيت هي، وراس ثوم كما ريتو. راس الثوم راني باش نحلها الكل، وبالطبيعة باش نقليه. نقص الغاز على نار هادية. نحضر الثوم كما قاعدين تشوفوا. راهو الثوم الراس نقسمه على، نحط من الاول، وكي نجي باش نطفي عليها ونرمي قرن الفلفل هكا نرمي شوية باش تجي بنينه وفاوحه. كل واحد كيفاش يطيبها وكل واحد كيفاش تجي. وانا الحقيقة كنت شاركتها معكم قبل، اما قلت علاش ليه، عندي برشا ما طليتش عليكم، يسالش هكا نطلع عليكم فيديو خفيف ظريف باش نسلم عليكم ونعمل عليكم طلة. وبالطبيعه ما ننساوش القناة، ما نبداش هكا نسيتها، تلهيت الله غالب. رجعت نخدم نهار كامل كيما تعرفوا، دار قضية اللي عنده صغير، معناها ما لقاش الوقت اني نصور لكم. كهو بعد ما قليتها كيما شفتوا باش نمرقها بالماء. الماء لازم يكون سخون. وبالطبيعة انا مقرونتي ما ناكلها كان بالبطاطا. يا سيدي ما تقولوا ليش ما تجيش فيها، راني انا نحبها كان بالبطاطا وما نتبننها كان بالبطاطا. شكون كيفي؟ اكتبوا لي في تعليقاتكم. هيكا خليتها نقصت عليها تطيب، وكي بديت تقر في زيتها هكا في الاخر بالكل نرمي قرين الفلفل باش يسيب المطعم نتاعو. فما عباد يقليهم ويزينوا بيهم من فوق، اما انا ماذا بيا ديما نحطها في الصلصه باش تولي فاوحه اكثر وخير. وكما قلت لكم في الاخر بالكل نحط هكا شوية ثوم، 3 سنون ثوم هكاكا نرحيهم ونرميهم. ما عنديش رند باش نرمي رند، ما جيتني بنينه بنينه بنينه، نودكم ولا نشهيكم. كيما شفتوا سي قريب تحضر، نخليها شوية لين تقر زيدها ونطفي عليها. وبالطبيعه حضرت الماء سخون، حطيت فيه شوية ملح وحطيت فيه شوية زيت باش ما تشدليش. وكها توا باش نصفيها ونخلطها باش تقعد لكم برشا. ننصحكم، هذه نصيحة خذوها مني، ناخذوا اكا الزيت نتاع الصلصة هذيك ونخلطوا بها، تقعد لنا اكثر، وباللي تسخنها تقعد فريشكة وبنينة. راني حطيت انا رطل ونص هيك، يا منها فطور منها عشاء. والمقرونة قد ما تقعد وقد ما تبات رانا نحبوها احنا، من عشاق المقرونة. كهو باش نخلطها وباش نحي البطاطا والدجاج والفلفل على جنب، وباش نجم نخلط على راحتي، نصب الصلصة على راحتي. قولوا لي كان عجبكم الفيديوهات نتاع اليوميات اللي مستانسه نهبطهم، والا نهبط لكم des recettes كيما هكايا. انتوما شنيا يعجبكم؟ ماذا بيكم تكتبوا لي في التعليقات وانا ما نبخلش عليكم. هيك هو هذه كانت النتيجة النهائية. ان شاء الله يا ربي تنال اعجابكم، ان شاء الله ديما نكون عند حسن ظنكم الناس الكل. ما نجم نقول لكم كان bye bye، ونحبكم برشا. سلامة.